كاش نهار شفتو هكا مرا رايحة بقفطان la clinique باش تروح عند ال dentiste تاعها. دكتور جرفي، bonsoir، ça fait longtemps ما بنتش les stories تاعي. longtemps ما جيتيش. Alors على بالكم باللي est-ce que تقدر ت expliquer لهم، parce que à chaque fois يقولوا لي علاه كي دايرة l'appareil سنانك مسقمين، expliquer لهم برك علاش ندير l'appareil. انا نبدا لكم parce que عندي problème تاع la mâchoire. la mâchoire تاعي كانت رايحة شوية لهنا، كانوا سناني هكا هكا، كنت هكا، non ما كنتش اصبر، كنت هكا، كنت هكا. لا لا، ما كنتش. صعب. المهم كان عندي un décalage تاع la mâchoire. كمل فاهمهم مسيو الدكتور جوفي. دوك الاستيكات باش يرجعوا لك. نديروا les élastiques. يفهمهم بصح c'est quoi le cas، باش الناس اللي كيما انا هما يعرفوا باللي ماشي حتى تتكسر la mâchoire تاعهم باش تتسقم، تسمى on a une solution. Toujours une solution. À travers l'ODF. قول لهم باللي voilà، قال لي ما نعرفش نهضر. Alors اللي عندهم la mâchoire كيما تاعي، اللي عندهم un problème، واش لازم يديروا؟ لازم يجوا عندي. يا صح، لازم تجوا عنده parce que انا راني نشوف le résultat، الله يبارك، سناني بداو يدخلوا. ها ما قلت لكم جيت بال caftan، من بعد نوري لكم هذا ال caftan parce que اليوم عييت في العرس وخدمته à fond معايا سعاد، هاي تسقمني جات معايا، donc جيتو بالقفطان هذه هي، ومن بعد نوري لكم ال caftan، نوري لكم العرس، نوري لكم كلش. المهم راني شغالة مع سناني نحكم.